تمام. الحديث عشر في إذاعة الأغاني، موعدنا الثابت والمعتاد مع كوكب الشرق أم كلثوم. تجدوا لنا ليلة رائعة حبي، كلمات عبد الوهاب محمد، ألحان بليغ حمدي. أقيم الحفلة من مسرح حديقة الأزبكية، تاريخ الحفلة 6 إبريل 1961. غنت في هذا الحفل 3 وصلات غنائية: ذكريات، حبي، هو صحيح الهوى غلب. اختار لكم حفلة اليوم الزميل حسن حمدي سيف الناصر. وقت ممتع مع كوكب الشرق أم كلثوم. سيداتي سادتي، أحييكم من مسرح الأزبكية بالقاهرة، حيث نلتقي للمرة الثانية في هذا الحفل الساهر الذي تحييه كوكب الشرق أم كلثوم. وقد غنت لنا أم كلثوم في الوقفة الأولى ذكريات من كلمات أحمد الرامي ولحن رياض الحمدي. سيدتي سادتي، على الميكروفون وإن نقل لكم الشد والعزف لأم كلثوم، ولكم أود تلقيكم معنا في هذا الحفل لتروا بأنفسكم كيف يبتسم كل فقط من الأغنية وكل مقطع من اللحن على وجوه الحاضرين، فيحيلها إلى بسمة وإلى دمعة، ويحيلها إلى انفعال رقيق يهز فيها نفسانا يعيش في الأغنية، وكأنها حلم يمر به أو طيف يعبر به أفق الخيال. أي السادة، أعتقد أنكم وأنتم تستمعون إلى أم كلثوم ترسمون في خيالكم صورة لهذا المكان وصورة لأم كلثوم وهي تغني، المسرح الذي تقف عليه، الفرقة الموسيقية التي تصاحبها والجمهور الحاضرين. وسأنقل لكم صورة لما يجري هنا، وأبدأ بالفستان الذي ترتديه أم كلثوم. الفستان فستان بالسهر من الدنتيل السوداء فوق حرير وردي، هو لون المنزل الذي تنسك به أم كلثوم وهي تغني. وعلى الفستان تضع أم كلثوم بروش نعناع. أثناء فترة الصراحة استقبلت أم كلثوم بعض الحاضرين هنا من عشاق فنها وجلسوا معها في المسرح. أما الأغنية التي ستقدمها أم كلثوم في الوصلة الثانية من حفلتنا الساهرة، فهي أغنية سمعنا إليها لأول مرة في هذه الموسم وأحببناها، أغنية حب إيه اللي أنت جاي تقول عليه، من كلمات عبد الوهاب محمد ولحن بليغ حمدي. وينفرد الستار عن أم كلثوم وفرحتها الموسيقية.
حبك اللي انت جاي تقول عليه، انت عارف املا معنى الحب ايه لما تتكلم عليه، لما تتكلم عليه حبي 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 كن انت جاي تقول عليه. لما تتكلم عني لما تتكلم عني حبي حبي لما تتكلم عني لما تتكلم عني حبي حبي thank you.
نفس الحب عندي حاجة تانية حاجة تانية حاجة أغلى من حياتي ومن جمالك انت ما بينك وبين الحب دنيا حب فين ظلموا ليه دايما معاك يا فين والحب فين ظلموا ليه دايما معاك انت لو حبيت يومين كان هواك خلاك ملاك يا فين والحب نفس
فين والحب فين؟ ظلموا ليه دايما معاك؟ انت فين والحب فين؟ ظلموا ليه دايما معاك؟ ده انت لو حبيت يومين كان هواك خلاك ملاك. انت فين والحب فين؟ ظلموا ليك دايما معاك. ليه بتتجنى كده عالحب؟ ليه بتتجنى كده عالحب؟ ليه بتتجنى كده عالحب؟ ليه بتتجنى كده عالحب؟ الحب ليه بتتجنى كده؟ الحب ليه؟ انت عارف قبل معنى الحب ايه؟ حب ايه؟ حب ايه؟ انت جاي تقول عليه حاجة تانية، حاجة تانية.
ظلمه ليه دايما مع انت فين والحب فين ظلمه ليه دايما مع ده انت لو حبت يومين كان هواك خلاك ملاك انت فين والحب فين ظلمه ليه دايما مع كل قلبك من كل قلبك
حد يا قلبي ليه خلص لك في حبي بكل قلبي وانت بتكون الوجاد من كل قلبك من كل قلبك كنت بخلص لك في حبي بكل قلبي وانت بتكون بعت قلبي ليه بعت ودي ليه بعت حبي ليه بعت قلبي بعتني وبعتني ليه استنى هربك ليه ليه دايما معاك ده انت لو حبيت يومين كان هواك خلك ملاك ده فين والحب فين ظلمه ليه دايما معاك ليه بتتجنى كده عالحب بتتجنى كده على الحب ليه بتتجنى
قلبي اللي كنت بخلص لك في حب بكل قلبي، وانت بتكون الوداد من كل قلبك من كل قلبك، كنت بخلص لك في حب بكل بتكون الوداد من كل قلبك من كل قلبك. بعت ودي بعت حبي بعت قلبي بعت ودي بعت حبي ليه بعت قلبي. بعتني وفاكرني استنى حرمك ليه، بعتني وفاكرني استنى حرمك ليه ليه ليه، بعتني وفاكرني استنى ظلموا ليه دايما معاك، انت فين والحب فين، ظلموا ليه دايما معاك، ده انت لو حبت يومين كان هواك خلاك ملاك، انت فين والحب فين، ظلموا ليه دايما معاك. Die.
حبي بكل قلبي، وانت بتكون الوداد من كل قلبك، من كل قلبك. كن مخلص لك في حبي بكل قلبي، وانت بتكون الوداد من كل قلبك، من كل قلبك. بعت ودي، بعت حبي، بعت قلبي، بعت ودي، بعت حبي، بعت قلبي. بعتني وفاكرني ليه؟ استنى قربك ليه؟ ظلموا ليه دايما معاك؟ فين والحب فين؟ ظلموا ليه دايما معاك؟ ده انت لو حبيت يومين كان هواك خلاك معاك. Thank you.
أما
لما داب أملي داب أملي داب أملي وأنا بتمنى ودك كل شكوى كنت بتشوفها في عيني وانت في قربك نسيني نسيني زي بعدك كل شكوى كنت بتشوفها في عيني وانت في قربك نسيني كل شكوى كنت بتشوفها في عيني بعد. أيها السادة، فليس هناك أبلغ في الدلالة من هذا التصفيق الذي قوبلت به أم كلثوم في نهاية وصلتها الثانية التي قدمت فيها أغنية حب إيه اللي انت جاي تقول عليه انت عارف قبل معنى الحب إيه. كلمات الأغنية لعبد الوهاب محمد واللحن لبليغ حمدي. أيها السادة، تصاحب أم كلثوم فرقتها الموسيقية التي تضم محمد الأصابجي عود، محمد عبد صالح أنون، أحمد الحفناوي، عبد المنعم الحريري، محمود الأصابجي، صلاح عبد القادر، عز الدين حسني،
لبيب حسن، عبد الفتاح خيري، احمد العريان، كريم حلمي، كمان سيد سالم ناي، محمود الحفناوي وحسان كمال فيولونسيل، عباس فؤاد كونترباس، ابراهيم عفيفي وحسن انور ايقاع. أيها السادة، خلف الفرقة الموسيقية زين المسرح بباقات الورود والزهور التي يرسلها عشاق فن أم كلثوم، تحية منهم لها وتحية منهم لفنها. سيداتي سادتي، لنا لقاء ثالث مع أم كلثوم، ونعود الآن إلى دار الإذاعة بالقاهرة.